وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون عن المفتول. إن شاء الله اليوم رح أعمل طريقة الطبخ على طريقة أمهاتنا، بس طريقة فتل المفتول رح أعمل بطريقة ممكن أي حدا يجربها وإنها تنجح معه. بتمنى إني أقدر أفيدكم بالفيديو، تابعوا معي للأخير وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح نعمله رح نحضر للحمص. الكمية هي كمية تقديرية. أنا هون استخدمت 250 جرام من الحمص، نقعته قبل بيوم، صفيته كثير منيح من المي ونزلته بالطنجرة. هلا هون رح أنزل فوقيه المي السخنة، وبعديها بحط الطنجرة على الغاز. طبعا عندي هون الغاز رح يكون على العالي. أول ما تبلش عندي هون المي تغلى ويظهر الريم على الوجه بشيله، وبترك الحمص هون حتى يستوي عندي تماما. بعديها بصفيه من المي وبخليه على جنب. الخطوة اللي بعديه هون رح نحضر للبرغل. بالنسبة للبرغل هون أنا رح استخدم كاستين من البرغل. كمان هون الكمية تقديرية حسب عدد أفراد الأسرة عندكم. البرغل اللي استخدمته هون هو البرغل الناعم. طبعا هون أول إشي رح أعمله رح أنقع البرغل، رح أحط فوقيه كاس من المي، وبعديها رح أحركه كثير منيح ورح أتركه على جنب حتى يشرب عندي كل المي. طبعا بهاي الطريقة إحنا رح نفتح حبة البرغل. رح أوريكم هون الطحين اللي أنا استخدمته. رح أستخدم الطحين الأسمر، الطحين البلدي. استخدمت كل المقدار طحين أسمر. ممكن تخلطوا بين الطحين الأبيض والأسمر مثل ما بدكم، بس الأطيب إنه يكون كلياته طحين أسمر. المي هون كمان تقديرية، نص لتر. حطيت عليه معلقة كبيرة من الملح. بالنسبة هون لطريقة فتل المفتول، أنا هون رح أستخدم العجانة. مش متوفرة عندكم ممكن تستخدموا خلاط الكيك الكهرباء. رح أحط كمية من البرغل، طبعا كمية بسيطة تقريبا 4 معالق. بحركهم شوي، بعديها هون رح أنزل الطحين وبرجع هون بنزل المي. طبعا الطحين بنزله شوي شوي، ونفس الشي المي بنزلها كمان حسب الحاجة. رح أحكي هون عن الطريقة الأصلية. طبعا لسه الستات الكبار لحد هسه بيستعملوها، اللي هي بيجيبوا صحن كبير أو صدر كبير، بحطوا فيه كمية من البرغل، بعديها بحركوه بإيدهم، بنزلوا الطحين ورشة من المي حتى ياخذوا الحجم اللي هم بدهم إياه. بس الطريقة اللي أنا عملتها اليوم بالفيديو هي طريقة كثير بسيطة، ممكن أي شخص إنه يطبقها وياخذ النتيجة اللي هو بده إياها. طبعا بالنسبة للحجم برجع لكم، إذا حبيتوا الحجم يكون معكم كبير أو وسط. أنا هون كان معي الحجم وسط وصغير. هلا هون رح أنزله بمصفاي ورح أنخله كثير منيح من الطحين الزايد. وبعدين هون رح أحطه بصحن وأخليه على جنب. طبعا الطحين اللي بيزيد عندي برجع هون برجعه على العجانة، وبرجع بحط كمية من البرغل، بخلطهم كثير منيح، وبرجع بحط المي، وبهيك عبين ما ناخذ الحجم اللي احنا بدنا اياه. رح احكي عن الطريقة الأصلية لفتل المفتول. طبعا احنا الطريقة الأصلية بنجيب صدر كبير، بنحط فيه كمية من البرغل، بنرش الطحين بكف الإيد، بنحركه على شكل دوائر، بعديها بنرش عليه شوية من المي، وبهيك عبين ما ناخذ الحجم اللي احنا بدنا اياه. بس الطريقة اللي أنا عملتها هي أبسط طريقة، ممكن أي حدا إنه يطبق الوصفة. أما طريقة الصدر هي بتاخذ شوي وقت، وأكثر شي بعملوها الستات الكبار أو الصبايا الكبار اللي إلهم خبرة في الموضوع. طبعا هاي الكمية اللي أنا طلعت معي ما شاء الله كاستين من البرغل بيعملوا كمية كثير منيحة. طبعا أكيد ممكن تستخدم البرغل الخشن، والأفضل للناس المبتدئة أنها تستخدم البرغل الخشن. راح أحكي هون عن طنجرة المفتول. طنجرة المفتول هي عبارة عن طنجرتين. طنجرة بنحط فيها المي، أو إذا بدكم تسلقوا فيها الدجاج. أما الطنجرة الثانية بتكون مثل المصفاي عشان نحط فيها المفتول. طبعا في أشكال كثير، أنا بختار يمكن أصغر مقاس. هي في العادة بنستخدم المقاسات الكبيرة، لأنه دائما أغلب المفتول بنعمله وقت العزايم. رح أحكي هون بالنسبة لطريقة طبخ المفتول. رح أهبله على مرتين لأنه إحنا عملناه في البيت. رح نحتاج هون كمية من الزيت النباتي وزيت الزيتون. رح أنزل البصل، تقريبا استخدمت هون حبتين كبار قطعتهم شرائح. بقلب البصل حتى يتذبل عندي، وأول ما يتذبل البصل هون رح أنزل الدجاج. طبعا في ناس بتحب تعمل التحبيلة الأولى على المي لحالها ويحطوا فيها المطيبات من ورق الغار والقرفة والليمون، برجع لكم. بس أنا هون بحب إنه أهبله على مرق الدجاج، بيعطي نكهة كثير طيبة. بقلب الدجاج بنحط هون المطيبات الورق الغار والقرفة، عودة من القرفة، البهارات معلقة كبيرة من بهارات المفتول، الملح، ربع معلقة من الفلفل الأسود، بالإضافة إلى معلقة صغيرة من الكمون. الكمون هو مكون أساسي ضروري في المفتول. بقلبهم،
بتركهم تقريبا مدة 5 دقائق. بعدين هون رح أنزل المي. هون لازم تحطوا مي كثير. هون رجعت حطيت طبعا كم حبة من الهيل بتعطي نكهة طيبة. أول ما تغلي عندي هون المي نشيل الزفرة تبعت الدجاج، رح أحط الطنجرة الثانية ورح أنزل هون المفتول. زي ما حكيت لكم التحبيلة الأولى هون رح أعملها على مرق الدجاج. إذا حبيتوا تعملوها مي لحالها وتحطوا فيها المطيبات برجع لكم أكيد. طبعا كمان هون لأنه عملناه في البيت لازم نعمل له تحبيلتين. هون رح أنزل كل كمية المفتول، وبعديها رح أغطي الطنجرة ورح أتركه تقريبا ساعة إلا ربع حتى يستوي عندي الدجاج. كيف بنعرف إنه المفتول قرب يستوي عنا؟ لما يصير عنا البخار يطلع من الجوانب. هيك عندي طبعا بعد ما مرق تقريبا مدة ساعة إلا ربع، هي المدة اللي راح يستوي فيها الدجاج. بقلبه شوي. طبعا هون أنا قلبته بالشوكة، لأنه لازم هون تقلبوه بالشوكة لأنه عجين حتى إنه ما يعجن معكم. هلا هون على طول بنزله بصحن كبير. طبعا الدجاج بشيله من المي وبخليه على جنب. رح أفتحه هون على طول. طبعا أول ما تقلبوه بتفتحوه، ما تستنوا عليه حتى يبرد لأنه رح يغلبكم. رح أحط هون معه معلقة كبيرة من السمنة، طبعا السمنة البلدي. إذا حبيتوا تحطوا زيت الزيتون أكيد ممكن. طبعا هاي الخطوة كثير ضرورية، بتضل معنا كل حبة لحال. هيك عندي طبعا المفتول صار جاهز، بخليه على جنب وراح أحضر هون للكمرة. بالنسبة للكمرة هون راح نحتاج البصل، راح نحتاج معلقة كبيرة من الكمون ضروري، معلقة صغيرة من بهارات المفتول، وراح أحط هون كمان الملح والفلفل الأسود، وربع كاس من زيت الزيتون. بفركهم كثير منيح مع بعض حتى يشرب عندي كل النكهة. وبهيك عندي الكمرة صارت جاهزة. رح أحكي ملاحظة، في حال جبت المفتول جاهز من السوق بتبلشوا طبخه من هاي المرحلة. بتحطوه بالمصفاي بهاي الطريقة، وبعديها بتوزعوا الكمرة وبرجع بسكر عليها بالمفتول. في ناس بتحط كل كمية المفتول بعديها بتحفر حفرة بالنص وبتحط الكمرة وبتسكر عليها كمان. برجع لكم. هيك عندي طبعا صارت جاهزة. هلا هون رح أحط الطنجرة. طبعا المي الموجودة عندي هون بالطنجرة هي شوي من مية الدجاج، ورجعت زدت عليها مي. مية الدجاج هون صفيتها حتى أعمل فيها التشريبة. بالنسبة هون لشوي الدجاج راح أحط معلقة صغيرة من معجون الطماطم، زيت الزيتون تقريبا هون معلقتين كبار. البهارات هون راح أحط رشة من الهيل بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من الكركم، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وراح أحط هون كمان معلقة كبيرة من عصير الليمون. بخلطهم كثير منيح مع بعض. إذا حبيتوا تحطوا كمان معلقة من لبن الزبادي برجع لكم. راح أحكي بالنسبة لشوي الدجاج. طبعا زمان إحنا أبدا ما كنا نشوي الدجاج، جديد صرنا ندخله الفرن. بس إحنا زمان كنا ناكله مثل ما هو طبعا هاي برجع لكم، يعني إذا حبيتوا تشوي الدجاج أو تقدموه مثل ما هو. راح أحضر هون للتشريبة. بالنسبة للتشريبة هون راح نحتاج زيت النباتي وزيت الزيتون، وراح أحط هون البصل قطعت حبتين كبار، طبعا قطعتهم على شكل شرائح. بقلبهم. أول ما يتذبل عندي هون البصل راح أنزل الحمص، برجع بقلبهم مع بعض، بتركهم تقريبا مدة دقيقتين، وبعدها راح أنزل البهارات هي نفسها اللي استخدمتها في المراحل الأولى. راح أحط هون نص معلقة من الهيل المطحون، معلقة صغيرة من الكمون، ومعلقة صغيرة من بهارات المفتول، بالإضافة للملح والفلفل الأسود. برجع بقلبهم وبتركهم تقريبا مدة دقيقتين مع بعض، وبنزل بعديها مرق الدجاج. رح أحكي بالنسبة للتشريبة. التشريبة هي ذوق شخصي. طبعا هي عالم واسع، يعني في ناس بتحب تحط معجون الطماطم أكيد برجع لكم، في ناس بتحب تحط البندورة المقطع كمان برجع لكم، في ناس بتحب تحط الخضار من بطاطا وجزر أكيد كمان برجع لكم. إحنا هون عنا التشريبة فقط البصل بالإضافة للحمص ومرق الدجاج. هيك عندي المفتول بعد ما استوى. طبعا هون تركته المرة الثانية تقريبا مدة ساعة إلا ثلث. هو بياخد معنا وقت، وكل ما تركتوه بتتفتح معكم حبات المفتول. طبعا هون برجع بقلبها، وهلا هون رح انزلهم بالصينية. طبعا ما شاء الله الكمية اللي انا عملتها هي عملت عندي كمية كثير كبيرة، يعني عملت عندي صينيتين من هاي الصينية بالإضافة لصحنين كبار. بحط كمية من المفتول، بحط كمان كمية منيحة من التشريبة، بغطي الصينية حتى يتشرب عندي المفتول كل كمية المي. طبعا هون عندي الصحن الثاني ونفس الطريقة.
وبعديها بوزع الدجاج وبقدمه. ما شاء الله هاي الأكلة من الأكلات الشتوية اللي كثير معروفة عنا، بنعملها كثير بعزايمنا، كل بيت تقريبا له طريقته فيها، وهاي طريقتنا. بتمنى إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إني قدرت أفيدكم بالفيديو. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس، ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طاشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.